صاحبتي مراتي اتصلت عليا وقالت لي تعالى ركب لي اللمبة، أصل جوزها مسافر وأنا قاعدة في الضلمة وخايفة. تعالى بسرعة. قلت لها هو في إيه بالظبط؟ أنت بتتكلمي كده ليه؟ ما ينفعش إن أنت تتكلمي معايا بالطريقة دي. قالت لي إيه هو اللي ما ينفعش يا راجل؟ ده أنا من زمان وأنا بلمح لك وأنت ما أنتش فاهم، حرام عليك. ده أنا بقالي 3 سنين وكل ما أجي عندكم ألمح لك وأقول قدامك وأقول اللي أنت هتفهمه، وكنت حاسة إن هي حاسة بيا وفهماني. تطلع كده وأنا من جوايا كنت بتمنى إن هي تقول لي الكلام ده كله. وفي الوقت ده الأوضة ضلمة خالص وطلعت ركبت اللمبة والأوضة نورت وهي نورها غالب على نور الأوضة. وفي الوقت ده حصل بيني وبينها حاجات كتير قوي، وأنا بصراحة كنت حاسس بالذنب. كنت حاسس بالذنب إن مراتي واثقة فيا وعطيالي الأمان. جيت أحكي لكم حكايتي يا جماعة عشان تلاقوا له حل. ويا ريت يا جماعة تاخدوا قصتنا عبرة للموعظة ونراعي ربنا في الزوجة والولاد اللي احنا عايشين معاهم، لأن فعلا الخيانة صعبة، وإن جت من الأقرب لينا الناس بتبقى أصعب وأصعب. يا ريت لو عجبتكم حكايتنا تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة، ودمتم في امان الله. صاحبتي مراتي اتصلت عليا وقالت لي تعالى ركب لي اللمبه، اصل جوزها مسافر وانا قاعده في الضلمه وخايفه. تعالى بسرعه. قلت لها هو في ايه بالظبط؟ انت بتتكلمي كده ليه؟ ما ينفعش ان انت تتكلمي معايا بالطريقه دي. قالت لي ايه هو اللي ما ينفعش يا راجل؟ ده انا من زمان وانا بلمح لك وانت ما انتش فاهم، حرام عليك. ده انا بقالي 3 سنين وكل ما اجي عندكم ألمح لك واقول قدامك واقول اللي انت هتفهمه، وكنت حاسه ان هي حاسه بيا وفهماني. تطلع كده وانا من جوايا كنت بتمنى ان هي تقول لي الكلام ده كله. وفي الوقت ده الأوضة ضلمة خالص وطلعت ركبت اللمبة والأوضة نورت وهي نورها غالب على نور الأوضة. وفي الوقت ده حصل بيني وبينها حاجات كتير قوي، وأنا بصراحة كنت حاسس بالذنب. كنت حاسس بالذنب إن مراتي واثقة فيا وعطيالي الأمان. جيت أحكي لكم حكايتي يا جماعة عشان تلاقوا له حل. ويا ريت يا جماعة تاخدوا قصتنا عبرة للموعظة ونراعي ربنا في الزوجة والولاد اللي احنا عايشين معاهم، لأن فعلا الخيانة صعبة، وإن جت من الأقرب لينا الناس بتبقى أصعب وأصعب. يا ريت لو عجبتكم حكايتنا تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة، ودمتم في امان الله. صاحبتي مراتي اتصلت عليا وقالت لي تعالى ركب لي اللمبه، اصل جوزها مسافر وانا قاعده في الضلمه وخايفه. تعالى بسرعه. قلت لها هو في ايه بالظبط؟ انت بتتكلمي كده ليه؟ ما ينفعش ان انت تتكلمي معايا بالطريقه دي. قالت لي ايه هو اللي ما ينفعش يا راجل؟ ده انا من زمان وانا بلمح لك وانت ما انتش فاهم، حرام عليك. ده انا بقالي 3 سنين وكل ما اجي عندكم ألمح لك واقول قدامك واقول اللي انت هتفهمه، وكنت حاسه ان هي حاسه بيا وفهماني. تطلع كده وانا من جوايا كنت بتمنى ان هي تقول لي الكلام ده كله. وفي الوقت ده الأوضة ضلمة خالص وطلعت ركبت اللمبة والأوضة نورت وهي نورها غالب على نور الأوضة. وفي الوقت ده حصل بيني وبينها حاجات كتير قوي، وأنا بصراحة كنت حاسس بالذنب. كنت حاسس بالذنب إن مراتي واثقة فيا وعطيالي الأمان. جيت أحكي لكم حكايتي يا جماعة عشان تلاقوا له حل. ويا ريت يا جماعة تاخدوا قصتنا عبرة للموعظة ونراعي ربنا في الزوجة والولاد اللي احنا عايشين معاهم، لأن فعلا الخيانة صعبة، وإن جت من الأقرب لينا الناس بتبقى أصعب وأصعب. يا ريت لو عجبتكم حكايتنا تدعمونا باللايك والاشتراك في القناة، ودمتم في امان الله. صاحبتي مراتي اتصلت عليا وقالت لي تعالى ركب لي اللمبه، اصل جوزها مسافر وانا قاعده في الضلمه وخايفه. تعالى بسرعه. قلت لها هو في ايه بالظبط؟ انت بتتكلمي كده ليه؟ ما ينفعش ان انت تتكلمي معايا بالطريقه دي. قالت لي ايه هو اللي ما ينفعش يا راجل؟ ده انا من زمان وانا بلمح لك وانت ما انتش فاهم، حرام عليك. ده انا بقالي 3 سنين وكل ما اجي عندكم ألمح لك واقول قدامك واقول اللي انت هتفهمه، وكنت حاسه ان هي حاسه بيا وفهماني. تطلع كده وانا من جوايا كنت بتمنى ان هي تقول لي الكلام ده كله. وفي الوقت ده الأوضة ضلمة خالص وطلعت ركبت اللمبة والأوضة